كتاب أبدي. تلك مدينة أغفلها الجغرافيون فرسمتها شفتاك. تلك مدينة لله سترفع نار لساني لدراويش العشاق كتابا أبديا. أعود إلى أي شيء، أعود إلى النص كلما خذلتني يداي، أعود إلى التيه كلما ضاق بيتي علي، أعود إلى صوت اسمك كلما أوغلت في الهجر، أعود إلى سقف وقتي كلما ضاع مني زماني، أعود إلى وحدتي في الشتاء كلما رحت في غربة تخدشين الهواء، أعود إلى طائر شفني كلما أجهضت لي محاولة للتحبب، أعود إلى قبلة من نشيد القيامة، إلى غيمة بللت أسودي كلما مات بحري وشدت يميني إلى حجر من ألم. أعود إلى أي شيء وأنت التي سحبت صوتها من حروف الكلام. Cada vez que me fallan las manos, vuelvo al laberinto cuando me ahoga mi casa. Vuelvo a la resonancia de tu nombre por mucho que te abandone. Vuelvo al techo de mis horas cada vez que se me pierde el tiempo. Vuelvo a soledad de invierno cada vez que rasguñes el aire en un lugar extraño. Vuelvo a ser un pájaro celoso cada vez que tú abortes mis tentativas amorosas. Vuelvo a un beso de la letanía de la resurrección, a una sombra que ha humedecido mis leones cada vez que se muere el mar y se me ata la mano a una piedra de dolor. Debo olvidar. ¿Por qué tengo que volver si tú eres la que sacaste tu voz de cada letra? ختام مفتوح. أن امرأة تنزل في منتصف السكة يعني ألا تعتب، ألا تجهض روحك، أن النجم سيأفل في مرآته، أن ممرا فتح لغيرك، أن تتبصر وجها أسود في مرآتك، ألا تطلب من عيسى أن يحيي موتاك، ألا تنسج سرا من خيط واهن، ألا تستجدي ذاكرة من نسيان، ألا تشعل نارا في صحراء خريف، ألا تحلب غيمة ثور في ليل ميت، ألا تكتب بالوزن وتعتزل الموسيقى، ألا تسقط مثل حكيم، ألا تبتهل إلى الله لتنجو من إشراق الوصل، ألا تصعد شجرة توت لتغطي عورة سيدة بوريقة، ألا تحفر في اللغة لأبعد مما يحفره الصمت، ألا تتوهم قمرا يعلوك هو في الواقع نقطة دم،
ألا تستعبد اسم امرأة في نص تكتبه ليخلد، ألا تخجل من كونك مهزوما في العشب كغيم أجوف، ألا تفتح بابا أعمى، ألا تستهلك حبرا في مدح امرأة تقطف أخطاءك عنبا لختام مفتوح.